نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا نبات ميديا سلام تخاطرتي نبات ميديا كما يكنيهم كما يالهم أبزز اللهم سلامت عنا نعهم يخوننا بلنا لما عالتون كم تلمود استفلالية حستة زلهم مدبات كلنا شير لايك سبسكرايب ناقبرنا دما نزي يوتيوب channel أب معباي كلنا كنت حبابر بزا أقاط عمزي كن محسنكم نفتو بغتان بار نابزات غطس الفيديو كبلوكمي بزعبا نحادنة إيرترا تقلت حصر زبادة فيديو لا نباهم نبلاينا سناي مكتتال حلمو زفلت مريحنة اللي بزهجر تأمان حزبي أب حدا قدوات تقبيرو با أب حدا قحسي تقبيرو أب حدا مسجدين بيت كريستيان ترشينو إذنوح زحلفة قفع صلائي كم كوح أتري روز الله لبامات سلازي قدام النت سرعة حدا النتيو إذا حدا النت كم عقوبة زقبانا كم بياتب ورقي توهمنا يون يبلنا يا بريزيدنت خاب ناصرنت سقع زوراراز جمر ناصرنتنا بدم ناز وصلنا اتبيات توهبوهم بعل سودان كالوتن حدنتهم تتزرجز نريا زلنا يزرق الله ازي اشحات زطفو اشحات سنكللو ورقاو غزي زطفالو بليونات دولارات زقمت هبتن صقان ገንዘብን زطفالو حدنتنا كند فرادر خزرق يقبان محلنا ينابس وقت كل أبكر تعليم مودعتا هاجري بحدنات نخدنبر بأوراجان عليتن هايمانوتن نخيت كفافل كسوا إلنا ينان محل أبكر تعليم كن وصف لنا إزي بتكبرك خون الله بتبي هوات زلة تجادلاي أبصف زلة أب كل سبع زلة ناتي جوبو خورس الله ناي بحكي إزيو إتي ناي إرتراوي حكانيا مثلي أبي إرترا بعيمانوت بعالت بأوراجا بقبيلة بأوراجا يوراجها بخمزي عينات بوليتيكا سريعكم نهزبي كتباتاتونو تحعلمو ويدما ليتن كثرن تتسعرز لهم سبات عما ترشتو ما عميقكم ترايهم تترفو بفلاي دما بخمزة عينات نهزبي ارترا زمتو تصاورنا تهزبي ارترا تحت بعض المخانو عطبيكم تفلتو يغم جن ربحا نغيترفوكم قرب قرابو زغفالهم جنزب نخيترفع نزح حقزنا فلتكم عبل الحزب إرترا زدلن زيدلن زرباتات كسارو توعد لهم صباح نبو ينواحي حصار بزي قدس مع ست جزي كبيد واقع خدكم لهم خانكم كرداكم كخول اللوا انت تحزب إرترا جن بخمسة عينت بأوراجادي بعاليت بهايمانوت زبتاتن ويدمان نحرحد زناوت حزبي ايكونن ناي بحكي حيال زربا ويدما حيال ملختيو أم حلاليفو زحاونا نابز غطل مدبك نحلفينا تخاطاتلتي نبات ميديا أبز حلفة جزي حدا بوغن تقراي مالتيو زنريو دلنا بوغن تقراي عبل علي إرترا نحناون أبز حلفة جزي بزوح حما نقرات كيرنا نيرنا بزوح تكالات يعنينا نيرنا أبز نبرب كوينات مالتي ناي كلتا شهتيس عن شمونتن جمرة كوينات أو استجبر كوينات بالتعمي حما نجارات غيرنا ينايلو أبز حلفة جزية تزاري بنيرو سلمنتاي كوميل كاتزاري بكا نمنتاي كمزيل كاتزارب كلو هاجميرو مالو نعم ما نسمعيو دحرناتو أسمعكم أنا رأي فلتني تقول لها عبي سوي مثل زي لومي أنا سبقتي لي جلز بالنبرة خف أزجبره بعد مويه حقي براكت خوز بالنيرو براكت سي سبقتي لبس أرونا أفرشنايو زميتنا زبل زنبرس بعد مويه حقي زبل نيرو براكت بقى ريب حقي سي بقى ميتو عجل سلامنتاي كوميلو تزاريبو نمنتاي كمزي عنينا نمنتاي كمزي أفرشنا نمنتاي كمزي قفعي فتسيمنا نمنتاي سبقتي لنا يلكات الزارب إلهم نصهم ناتو تحلقوا خوينهم عبز محبرها وميديا متيهم كنيم بكا عبل علي حزب إرترا قفع خمزي تقبره حزب إرترا زخونه حماع نقرات كمزي وردو حزب إرترا عبز حلفة جزي كبيت قبن كمزي بزحو نممثال ليتن كثرن قصرحو لزو صارحو سلا زخونه نعنا بزح حيقر مناني قن حزب خمزي غيركم كتتناقروا عيتفوتنو اسو حقي تزاريبو أنا وتحدري جبر استبهال قوية جيره اتزجبرنا يا قفعتات جن نزن يمثل سلازي شعبي أخم زجرنا لكم ترى  ناتكم زغبركم بدل كاتصبصبو ايلي صبو غيرو ارديكم
نزيا زربازي أجن هاي تفوتوانيهم حزب إرترا تبديلو حزب إرترا تجفيعو حزب إرترا تجأكينو لكم كتزاربو أي تقولونيهم تايدا أتي أبي إرترا دلو حزب أقمبار ويد ما الشعبية نصي حزب إرترا خمس جفع غيرو أنت زبل نيرو جن خبر حم النهاركم كتتقعموا عليكم نيرو بزغنا حجون دقيمنا خنسمعكم هنا دقيمنا خنسمعكم هنا أنت إيلو نيرو سمعوا قرن حليفة هذا ما تبها الوضع عدق يحقني من يعني هوشيتال قرن أنا أفرشه أنا أفرشه أفرسها هاي لا فلت أنا قرينا ورنا نهتانية أفرشه بفنج غير مهندسنا يعني جزا قطر مول نظرنا زنور فتاتنا قطراتنا نافرتنا تقدر نتنا يتخبرت هذا تمتني أوكي طب أنت أي أقرب من قديل إليه تزبها الزل إليه حقوني أقاط عن خينو نحن شعو مرحة اللونة وتادريها تعزز كي أخذ قبر قورته هالكي أخذ قبر من تاع علامة يخوم انت غيرو من زبها المرحة يوافيروا ناي من قصة قرأي قوام ديو ناي تخاذ نورا قوام ديو ناي تقرأ حلق أنا قوام ديو أنا فلت كيتو هالكي أخذ قبر نحن الصراحة أنا يسحتتون نعم نحن بقاس أنا خينا بقاس زي فلت إيه نحن وانت قارو صراحة أنا أنت هالي بقلص ده العلم أنا زلعلكو ناي تقار حتى يجيك ولا ليكون حزن الزرارة زلنا قن إرترايم تقارنا حزي قصال نرأي حلفو بسرعة ورارات بسرعة حتى تنت الرقاقات قن أو حلف كمن بدل نقوز زمنا قن هز خالي حدقا نيتفعت حدقا يمسألنا له انتن هلو خلنا اينا حسابنا ورارات انتن هلو خلنا اينا تحت تنت الرقاقات سلازي نخل نقر تقارون ننتحلينا نعم وصارنا زي تخشيتي أنا نأتي أوتادر كوين أنا واتي نأتي أتقار لا كوين ساس تقارو حدا أفتو خلنا تخلص باجي حدا توراي مرحون النار استقرأ غير وين يقول كنا قلال زاي simple example جن إرترا يعني بدل يوصح ممكن كنبل أين خالين عراي كم زي كنسمعنا كنكاتاتولن زصنحنا يتخاتاتلتي نبات ميديا نحنا قبن غيرنا نحنا قفعتات غيرنا قبل على حزب إرترا إلو أبز حلف غزي استزاربوينا دقيمنايو إذا ما مسؤولتات أبز دلو قبرش براويان كادمنتاي كم زي على تزارب خايلهم صار كبلو غنيم نحنا قفع غيرنا خبلو تدارو أيفوتونيم مغنياتو كل نجر وين ماتي كل حاجاتنا حزباكم باركسكم سلازدلي سلازي كتعرى عند حركانكا حاجات كاتناسيحكا كل غزي كتعرى علىك أبزي نعرك ويدما نايتصمدو إلماتي دلو بوغن إرترا بوزحات تجارو أكتيفيست بحال ويدما أتوم عبلا على زلو نحنا نقحات لنا ويدما أفلوت لنا زبلو ن إرترا كم جبنا نياجرم أبزي زكاية زلو مسرح نعرك سلام كقربوا فتينو سلازي حدا خلت بلحة تجارو دما نزي عين قبولنينا نحنا ونقف عجرنا بدل جرنا عبلا على إرترا متصبت عبند حركوينو نسومون كتصبات صابونايم سلازي نقول لجديفنا نابت تباهي دلو نابت ناي سلام مسرح ويد ما ناي سلام من قدي نابو نخيد يا تام بزحونا زي ويد ما بزتري ود لهم تجراوي استزر وزربا عبز حلفة جزي نغيد لغات تخاطتلتي نبات ميديا بزحنا قري خات سمع حجرا عبز حلفة جزي لفعاتي تسفا ويد ما زمس أول سعيد استراقبه أسيركا أركبنا إلهم منيرم نزي جزاو من حدار ناي تجراي مخان مسابيتو تاخد داي مستفلت فتي صليو بفنجو مسفتحو حجرا انت يقول له زم اكتيفيست ويد ما زم ابلع على زلو ناي بلصقنا تلاختي جنرال فيليبوس ولدي يوحنس اب تجراي اتيو تمالي ادي مريم معتي اب تجراي اتيو حزب دما تشاغيلو ويلو يلمون ابز محبراو ميديا يزاربو اسكنس معايا جنرال فيليبوس ይባላል የሻቢያ ጀነራል ነው ትላንትናው ዕለት መቀሌ ገብቷል እና እነ ፍሳማንጁስ ምናምን ሁሉ አቀባበል አድርገውለታል እንግዲህ አንድ ሀገር ሉዓላዊነትን በተጻረረ መልኩ የመቀሌ ህዝብ በነገራችን ላይ ትላንት የግንቦት ማርያምን ለማክበር ይሄንን ጉዳይ ሲሰማ በጣም ሲሸበር ነው ያመሸው መቀሌ ስትሸበር ነው ያመሸው የታደሰ ወረደ ኃላፊነትና ተግባር ምንድነው ማይችል ከሆነ አሳልፈው መስጠት ነው ወይም አልቻልኩም ብሎ መናገር ነው ወይም መንግስት አንድ መፍትሄ እንዲፈልግ ሪፖርት ማድረግ ነው ነገር ግን አሁን በዚህ አይነት ሁኔታ
በርካታ ሰላዮች እንግዲህ ገብተዋል ነው የተባለው ወደ ትግራይ መቀሌ ድረስ የፌደራል መንግስት እዚህ እስኪመጡ ነው እንደሚጠበቀው ምንድነው እየሆነ ያለው አንድ ገደም ማስያዝ አለበት ትግስቱ እዚህ ድረስ ሆኗል ይብቃ በነጌታቸው ትግስት አሳይቷል ነጌታቸውን ለመግደል የሄዱበት ነገር መፈንቅለ መንግስቱን ሁሉንም በትግስት አሳልፏል ታደሰንም ሾሟል የማያስፈጽም ከሆነ መንግስት ለመንግስት አደጋ ስለሆኑ እነዚህ ሰዎች አንድ ጀነራል ሲገባ ዛዝ በጣም የሚያሳዝን እኮ ምን ይሰራል ጊዜው አስተዳደሩ እሱን እኮ ነው ምናገር ስለዚህ ቢታሰብበት ጥሩ ነው ኣብዚ አንድሕራ ሰውዕልና ተኸታተልቲ ነዋት ሚድያ ኣብዚ ቁሩብ መዓልታት አንፈቱና በይገጽ ይኸይድ ከም ዘሎ እዚ ፖለቲካ ናይ ብልጽግና ኩላህና ንሪኦ ንዕዘቦና ኣለና ሻዕብያ ከመይ ገይሩ ነዚ ፖለቲካ ይጠውዮ ከመይ ገይሩ ይፃወተሎም ኣፀቢቑ ይፈልጥ እዩ ሕጂ ኣብ ጎረረና በፂሑ ሻዕብያ ኣብ መቐለ ኣትዩ ጀነራል ፊሊጶስ ወልደ ዮሃንስ ወንቲ ማለት ደይ ማርያም መዓልቲ ናብ መቐለ ምስ ኣተወ ህዝቢ ተሸቢሩ ውዒሉ ህዝቢ ብጣዕሚ ፈሪሑ ውዒሉ እንታይ ዝገብር ዘሎ እቲ ግዝያዊ ምምሕዳር እንታይ ዝገብር ዘሎ ድኽእል እንድሕር ኮይኑ ሪፖርት ዘይክእል እንድሕር ኮይኑ ሪፖርት ክገብር ኣለዎ ናብ መንግስቲ እንታይ ይስርሑ እንታይ ክገብር ኣለዎ ስለምንታይ ስቕ ኢሉ ዝሪኦም ዘሎ ብዙሓት ስለያ ናይ ሻዕብያ ኣብ መቐለ ኣትዮም ኣለዉ እናበለ ይዛረበና ዘሎ ስለዚ ማዕረ ክንደይ ከብዶም ሓበጭበጭ ኢልዎም ፈሪሖም ከም ዘለዉ እቲ ናይ ባሕሪ ኣንፈት ብኸመይ መልክዕ ይትዎ ከም ዘሎ ናበይ ማእዝኖም ይኸዱ ከም ዘለዉ ንሪኦም ኣለና ስለዚ ሻዕብያ ኩሉ ግዜ ምስጢር እዩ ከመይ ገይሩ ከም ዝፃወተሎም ከዓ ኣይፈልጥዎን እዮም ሻዕብያ ፍፁም ተኣምር ክፈልጥዎ ኣይክእሉን እዮም ኣይትኸውንን እያ እሶም ሓሲቦማ ዝነበሩ ነቲ ዝሓለፈ ግዜ ዝነበረ ግዝያዊ ኣመሓዳሪ ንብሎ ዘለና እዚ ናይ ብጌታቸው ረዳ ዝምራሕ ንዑ ኣኻኺብካ ንትግራይ ሒዝካ ንኤርትራ ንምውቃዕ እዩ ነይሩ እዚ ስልቲ እዚ ከዓ ኣይሰርሕን እዩ ሓንሳብ እናሓዋርን ከዓ ተዓፂ ስለዚ ማዕረ ክንደይ ፍርሒ ከብዶም ሓዲሩ ከም ዘሎ ኢኻ ክትዕዘብ ትኽእል ዶክተር ደብረፅዮን እውን ብዛዕባ እዚ ናይ ሰላም ምስ ኤርትራ ዝምልከት ሕፅር ዝበለ መብርሂ ሂብሎ ናብኡ ከብለኩም እየ ሓቢርና ንስማዕ እዮ ንሕና ሰላም ምስ ኩሉ እንደሊና ኢለና ምስ ኩሉ ምስ ፌደራል መንግስቲ ያው ስምዕ ገይርና ኣለና ታስምዕ ፕሪቶሪያ ተተኽሶ ደው ኣቢላ ናብ ዝተማልአ ሰላም ክትስክርና ኢልና ተፈራሪምና ኣለና ስለዚ ናይ ኤርትራ ማልከም ዘልኩ እዩ ምስ ኩሉ ሰላም ኢና ኢልና ምስ ኤርትራ ሰላም ኢና ኢልና ዝበሃሉ ግን ብዙሓት እዮም ከም ዝተገለፀ ስለዚ ኣነ ሓደ እቲ ሰላም ጎንፅስ ይትረፈና ተሓለፈ ጎንፂ ነይሩ ንሱ ብኣግባቡ ይተኣለ ስርዓት ኣሎ ብስርዓት ክእለይ ንስኹም ዘለዎ ጌርና ሕዚ ግን ናብ ጎንፂ ይንእቱ ሕዚ ግን ሰላም ኢና ንደሊ ክንሓዊ ኢና ንደሊ እግርና ክንተክል ኢና ንደሊ ልዕሊ ኩሉ ግን ህዝብና ኩና ቦታ እተና ኢና ዘለና ናብ መረቦቱ ዝተመለሰ ኢና ዘለና ኣብ ከምዚ ዓይነት ኩነታት ይትረፍ ምስ ሙሉእ ዓቕምኻ እውን ኩናት ኮይድለን እዚኣ ናብ ስጋኣት ክትቕየር ምንም ነገር የለን ካልእ ተንኮል ተዘይሃልይዋ ናብ ስጋኣት ተቐይር ነገር የለን ሰላም ኢና ዘለና ካልኦት እውን ሰላም ይገሩ ልዕሊ ኩሉ ንሕና ግን ከም ትግራይ ግን ሰላም ንግበር ኢና ዘለና እዚኣ ብካሊእ ብተፈላለየ ነገር ክትትርጎም ብስሩ ኣይግባእን እዩ ዘሎ ዘተርጉም ነገር የብላን ኩሉ ንሰላም ይስራሕ ኢና ንብል ስለዚ ሰላም ትብል ከም ኣማልና ፀገም እያ ዝበላ ማለት የብለይ ከም ውድብ እውን ከም መራሒ እውን የለን ኤርትራን ኢትዮጵያን እውን ሰላም እዩ ዘድሊ ናብ ግጭት ናብ ገለ ዝበሃል ንሕና ንኣብነት ንሕና ይንድግፍን ግጭት ዝበሃል ይንድግፍን ብሰላም ብዲፕሎማስያዊ መንገዲ ፀገም ተልዩ ክፍታሕ ኣሎ ንሳቶም እውን ሰላም እንደሊ ኢና ይብለሉ መጎነፅ ምትራፍ ከፅቦ እዩ ክንሪኦኩም ኢና እዩ እኹን ዘይብሉ እምበር ንሕና ሰላም እናበልና ንሶም ሰላም ኢና እንደሊ ምስብ ትግራይ ንሕና እውን ይንደልን ግጭት ይንደልን ተረጋግአ ከባቢ ክኾን ኢና እንደሊ ክሳዕ ዝበሉ ንኣና ፅቡቅ እዩ ስለዚ ብወገን ትግራይ እውን እዚ እቲ መልእኽቲ ወይ ድማ እቲ መልሲ ንሕና ሰላም ኢና እንደሊ ሰላም ንዝበለካ ሰብ ከመይ ጌርካ ኢኻ ተኣቢ ሰላም ኢና እንደሊ ንሕና እውን ከሪኤካያ ክሃርመካያ ከጥፋእካያ ምባል ጥራይ ሕማቕ እምበር ሰላም ኢና ንደሊ ኢሉ መልሲ ሂብዋ ኣሎ እዚኣ እዞም ብልፅግና ይኹኑ እዞም ግብረ ሽበራውያን ይኹኑ ኣይፈትዋን እዮም ሰላም ኣይፈትዋን እዮም ምክንያቱ ካብ ሰላም ዝመፅእ ወላ ሓደ ረብሓ የብሎምን እሶም ረብሓ የብሎምን እቲ ህዝቢ ግን ረብሓ ኣለዎም
بفلاي دما زوم اكتيفيست بهالو زوم اب تግራይ ዘለው ሰባት ንሪኦም ደለና ኣብዚ ግዜ እዚ ምስ ኤርትራ ሰላማይ እንደልኒና ዝብሉ ዘለው ነቲ ህዝቢ ተዓጽዩ ደሎ 360 ህዝቢ ትግራይ ተዓጽዩ ደሎ እቶም ሰላም ረኺብና ኣለና ዝብሉ ዘለው እቶም ናብ አዲስ አበባ ይኹን ናብ ካልእ ከም ድላያቶም ዝኸዱ ደለው ብነፋሪት ገይሮም ግን ንሰምዮም እቶም ኩናት ኢና እንደሊ ወይ ድማ ዶብ ክዕጸለዎ ሰላማይ እንደልኒና ዝብሉ ደለው ንሰምዮም ስለዚህ ሰላም ንዝበለካ ኩሉ ግዜ ሰላም ኢኻ ትምልሰሉ ሰላም ንዝበለካ ኩሉ ግዜ ኩናት ንግበር ወይ ድማ ንዓን ዋጋ ንዓን ጣፋ ኢልካ መልሲ ኣይትቦን ኢኻ ስለዚህ እዚያ ትመስል ዛ ናይ ደብረጽዮን መልሲ ዝተዋሃበት ሰብ ዝሰኣነ ሰብ ናው ክንመልሰኩም ኢና ብዛዕባ ኤርትራ እውን ሕጂ ዝተዛረቦ ኣሎ ሓቢርና ንስማዕ እዮም ሓንቲ ፍራፍሬ የሎ هاجر تبهال مالتي أبخالي قداي خالي شو إرتباط بالعدي العالم تفلتيا أبيين تمزجرتيا الحرات من قصة بانديرات زولو لبي أمباسادر زلوا يا أو كلن هاجر أو بزحت هاجراتن أبيين أو إرتباط بزحت أمباسادر زلوا يا سلزي إرتباط بالعدي إرتباطان على طول تعينت إرتباط خالي قداي شو تأتي إرترا تبع الهاجر جلت سجماتي جي ما نمشي كحدا يبقى ناسنا قال سكو تخلي فكوي 10 ساعات عمت ملو التقالسنا قال سكو لا أنا جينوسايدر زخون إثيوبيان عقبلنا مخدوبلو زهدرنا قال سكوي ناسنا 10 ساعات عمت برتاو قال سسي أنت فريتيلكا مرسيلكا هو صبوق خدان صبوق نجر خمدليت كاتزارب قال زرا هاجر يخونك زرا هاجر يخونك هذي تقرأ تبع العدو وناين هنا كل 10 ساعات عمت ملو التقالسنا يس لأنا جنسايز فتمنا هزوتاتنا أهتيرنا عميرنا دناقر نور مالتي عميرنا أسلتنا عدي هنا عدينا يوناين أورمو يتبعال كلل هنا يوم شو بحر جنسايد الشيم خويدهم نازيات بروب عدينا يوناين بروب كلل تبعال جنبيلا بنشانغول محرز بحال كلل زي نبرة 4 فلا جرات لا أمحروكم من عفتنا قبل الثلاث يوم جرنا فاتيرنا هنا سلازي ساس خمي عوي مرح زي كون بليش مرح يزول لكن خلي قداي عوت كراخر إساس أنت عين مرحي خلي قداي من عوي مرحي فينش تودا بقى بوتين لا عوي مرحي يبينغ عوي مرحي سرجي لافرو عوي مرحي إساس عوي مرحي زو مرح تزيوم جن تايم تلك خلي قداي بكواليتيهم leadership style متاعي مسلكا خلي قداي سلازي كمزي سمعنا يوسف سأنا سب حجون رأسهم زحمم زرواي تزاريبهم زلو بتعبد ما نايزي سب سأنا سب كومو كونكم أتم أب تقرأي كونكم بزعبا إرترا حما اعتزارو زلهم أكتيفيست جمالكم حسكم أنت تبلون تمراتي كاب حلف تماهركم جيجاكم عريمكم بخمي من قدي حزب تقرأي تتحنلو بايتات فترو كسرحو قتقولوا لكم بر مس حزب إيرتران منغستي إيرتران عب نجرن عم تخطاقن عباسن عب عقرقرن كتاتو ليتن معالتن تسعر زلهم جن أي تحسبوا أي كونني كون كأيكني تمال تفتين فشيلو لمون كون زي كل نجاري عصر نايزن فعاتي تصفى سعيبكم نقول قدلاتكم عريمكم بفلا يدما مس حزب إيرترا سلامن فقرن كتزمرو قتقولوا لكم حزب إيرترا كل جزء كوينات هيدلني نسلام مزمري كاب كوينات زمت نجار عصبي يفولتي انترفو موت انترفو عنوت انترفو كسارة زخوان نجار زمت ربحة خمسة اللي عبز حالفة زنبرة ناي مجزاتي وانات عصبي تماهيرون ريون تعذيبوني نزغمون نتز حالفة كم حلف وسيتكم نجيجاتكم عريمكم نسلام كتزمرو ترايد لكم كلهم زم أكتيفيست بحالو عب تقرأي لهم عبكم زهابكم كم زراب تقطيبكم نسلامن نفقرن زمورينا خنبلكم ندلي الرأي بارة تخاطتلتي نبات ميديا نلومي عدالينا يزنبرنا مدبات نزي استخاطتلكمو يمثل نيرو عب كتالي بخالق فليز بلا مدبات كساب نراغب عبزز اللخمو سلامن طعنان نعفهم يخون نبات ميديا